بسم الله الرحمن الرحيم. عرض المروة العقارية النهاردة. مدخل باب الشقة. شقة لإيجار المفروش اليومي والشهري والسنوي في ميامي. دخلنا من باب الشقة. أول حاجة عندنا المطبخ، غاز طبيعي. ده المطبخ مفتوح على الريسبشن. ده الريسبشن، سفرة 6 كراسي، شاشة، واي فاي. دي الفرندا. ده كده البحر على يميننا كده، احنا سادس نمرة من البحر اللي على اليمين، وعلى شمالنا برضو هنا البحر، رؤية للبحر بس تصوير ليلي مش واضح. فرش ما شاء الله، مجهزة بجميع الكماليات، حاجة جميلة جدا. دي أول غرفة، سريرين، شباك على الشارع. عندنا هنا الحمام أول حاجة، بانيو، غسالة، سخان غاز. غرفة رقم 2، سريرين، فرش جميل جدا. الغرفة الثالثة، بلكونة، على الشارع، رؤية للبحر جانبية، منطقة حيوية ومنطقة جميلة جدا. الشارع ده كده يطلعنا على البحر عند بير مسعود. تمام. كل حاجة موضحة قدام حضراتكم، التصوير في التصوير حاجة ما شاء الله. الشقة في الدور الأول علوي. مقدمة من مكتب المروة العقارية للتسويق العقاري. الحجز والاستعلام 012 12 983 أو على 0100 204 371 أو على 0155 844 8925. إن شاء الله تنال إعجاب حضراتكم. احنا مصورين كل حاجة على الطبيعة، ما بنعملش صور علشان الناس ما تقولش الصور غير الحقيقة. احنا مصورين كل حاجة على الطبيعة، من غير زوم، من غير قط، من غير أي إضافات. كل حاجة واضحة قدام حضراتكم. الشقة اهيت بتشطيبها بجميع مشتملاتها، كل حاجة جميلة جدا ما شاء الله. في ميامي، الشارع اللي هو موازي لشارع خالد بن الوليد.